اخواننا المشاهدين، تحياتي وسلامي لكم جميعا. طبعا اليوم احنا تشرفنا بزيارة اخونا النشاف ابو حسن وعزيز علينا ان شاء الله ماجد العامري. ماجد العامري جناي ان شاء الله، ابن جناي، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله جناي ومتخرج من جوا جناي، واستاذنا العم ابو ماجد العامري. شرف شرف، نورتنا نورتنا ماجد. انت النور، ما قصرت، جزاك الله كل خطوة مليون هلا. حسن الضيافة وما قصرت، والله يبارك فيك ويحفظك ان شاء الله. والله شرفتونا شرفتونا ونورتوا ديالك، الله يجازيك بالخير، وهذا شرف لنا وان شاء الله نردها لك بالبصرة. على راسي والنعم منكم، الله يجازيك بالخير اهل الكرم والله. الله يحفظك، والله نورتونا وشرفتونا، وكل خطوة ومليون هلا. هاي دياله ديالتكم، ممنون منك ممنون دياله ديالتكم وديرتكم ان شاء الله. الله يحفظك وديمك ان شاء الله، واحنا خدامكم. ما قصرت ويانا، جزاك الله خير، الله يحفظك وديمك ان شاء الله. اخونا وسام البصراوي، نورتنا وسام، كل خطوة والف هلا. احنا نتشرف بكل طيب يزورنا، وماكو فرق ان شاء الله، البصرة ولا دياله ولا بغداد، عمارة، ناصريه، الشمال العراق كله ان شاء الله عراق واحد، واحنا كنا اخوه. ما قصرتوا، الله يجازيكم بالخير ان شاء الله، ومن عليكم بالصحة والسلامة والعافية ان شاء الله. تحياتي لكم ابو حسين، انا اطلبك بجيه بعد ان شاء الله، نجي اطلبك بجيه، نجي ان شاء الله. الله يخليك، على راسي، الله يحفظك ان شاء الله. طبعا ما شاء الله ما شاء الله، قطع كلامك بخير، ما شاء الله سمعت عنده شيء ما شاء الله يريح القلب ويرضي، كلهن جوا يرضي المقابل. الله يحفظك ان شاء الله، كلهن جوا احنا كلهن نتعلمهن من استاذنا، الله استاذنا واخونا الكبير حاج ابو ماجد. لا قاعد بمكان حاجيه، هاي شهادة انا اعتز بها. الشيء اللي سمعت به ما شاء الله خير من الله عندك، والله يزيدك ان شاء الله الف خير. اخواني الطيبين، احنا نشرف بكل طيب يزورنا، وتحياتي للبصره والاهل البصرة والجنات البصرة ومحافظاتنا العراقية كلها من الشمال والجنوب. وفي امان الله اخواني الطيبين.